عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحتكم وبسلامتكم. اليوم جايه بغيت نقول لكم باللي راه حتى وجدت الغداء وسجلته وكنت غنحط لكم الغداء اليوم. صدق هاد الغداء اليوم غنحط لكم واقيلا غدا حيت راه مسجل. حتى ساليت فضيت وكنشوف اللي هاز الميكال اللي هاز الميزان وخارجين وكيجريو مالكم فين غاديين. بغينا نشريو السردين، بغينا نشويو السردين على العواد. اللي كيقول لي بغيتو على العواد، اللي كيقول لي بغيتو دقه مراكشيه، اولا كيقولوا كاين اللي كيقول دقه المراكشيه، كاين اللي كيقول بغينا نجوجو السردين. المهم اللي بغيتو غادي تسميو. ايوا وغادي نوريكم واحد المناظر غزال غزال غزال. سميتو السردين كيتشوى فوق الفاخر فوق العواد. غادي نوريكم المناظر غزال. وصابو داروا الجمر من العواد وداروا المجمر من ما عرفتش داكشي من واحد جوج ياجورات، وداكشي كان زوين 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 زوين. بسلامتكم معنا. دابا اللي غادي نقدم لكم هو غادي نقدم لكم الحوت اللي راه كيتقلى في المقله. ما وريتوش لكم، غادي نوريكم غير راني كنشرملو. راكم كتعرفوا شرموله كيتشرمل وكيدار فيلي وكيتشرمل وكتلاقي وحده مع وحده، وملي كيشد قوامو كتقطريه وكتقليوه بالدقيق. هذاك راه كنظن كلشي كيعرف يقلي. هذاك كنظن كلشي كيعرف يقلي السردين. صوبنا الغدا وسالينا وفضينا. قال لك سيدي ولا لا باللي راهم عشقوا السردين مشوي. مشاو شراو كيلو ونص وجايين يشويو على العواد، وحنا اليوم غنحضروا السردين مشوي على العواد. هما داروا كيلو ونص ديال المشوي وانا دايره كيلو ونص ديال المقلي. ديال المشوي غادي نقدموا لكم من الاول حتى الاخر، والمقلي غادي غير نهضر لكم عليه. ما قدمت لكمش هي الشرموله. فاش درت هذا راكم عرفتوا شرموله قزبور المعدنوس والثومه وداك الشيء، وراني بديت كنقلي. غادي نقدموا لكم في القليه، ولكن السردين مشوي على العواد غادي تشوفوا. هي العافيه ديالنا كطيح الجمر وريحه العواد ما نقولش لكم. ومنيضر هو والله الا منيضر. وانتم متابعين. السردين ديالنا كيتقلى. هذه القليه الاخرى وغادي نديروا شويه ديال التبادل. اللي بغاو المشوي غنعطيوهم شويه ديال المقلي، واللي بغاو المقلي غادي ياخذوا شويه ديال المشوي. وها نتوما معايا السردين ديالنا ستفناه في الشوايه، ولكن واحد الدبانه ستفناه في الشوايه ودرنا له الملحه، رقدناه في الملحه الغليظه ودردروا عليه الكمون. انا في الحقيقه كنت ندردر عليه الزعتر، ولكن هما قال لك بغاو يديروا الكمون. وانتم متابعين. قولها عاود قولها. احسن شويه بالعالم، احسن شويه وغتاكلوها في الجلده وشكون قايد بحالكم. داكشي اصطناعي ماشي اصطناعي، لا طبيعي. اصطناعي صنع من صنع يديا. صنع يديا وحياة عينيا. صنع المجمر، صنع الفاخر، صنع ايوا بالصحه والعافيه. المهم ها هو ملي غادي يتشوى غادي نعاود نجي حتى تشوفوه مشوي. ايوا نمشيو نخلي هاد الدراري بغاو يتغداو في الجرده، دايرين اليوم البيكنيك. يلا الله. ايوا بدا كيتشوى ما نقولش لكم واحد الريحه داكشي. ها هو دابا ان شاء الله غادي نعاود نجي باش ناخذ السردين اللي بغاه مشوي. هما عطيتهم المقلي وعطيتهم المقلي وقال لك ما يعطيوناش المشوي. وشوف دابا اش دير مع هادو. كيفاش ما لعب تاكلتي السردين المقلي باز سيدي باز. هما سريديلات مقلي، هما سريديلات مقليين جاو زوين. هادو كنسميوهم دقال مراكشيه. بسلامتكم معنا، داكشي زوين زوين. ايوا دابا غادي نمشي نعاود نشوف ملي تحت السردين المشوي من ديالنا تشوى. بسلامتكم معنا والله الا فيه ريحه المرصه. يلا بالصحه والعافيه بصحتكم. واش دابا كتشويه من الجهه الاخرى؟ لا غير واحد شويه، باقي لي واحد شويه. داكوغ. ايوا الحاصل ومن الجهه الاخرى ما يتشواش. شوي شوا. سيدي باز عطيني شويه. شنو نعطيك؟ شويه هاد المشوي انا ما بغيتوش.
تعطيهم لي بالشناته، ما باغيش تعطيهم لي. شدي وقصدوا رحله. يلا واحد النشاط عجيب ما نقولش لكم عليه والله، نشيطين، ضحكنا، حسينا بشويه ديال خففنا على قلبنا. حقيقه والو كيفرحك. يا حليلي جراده، شوفوا شوفوا جراده. اسماعيل اجي شوف جراده، وقيله ماتت جراده، ولكن ما تقيسهاش لا تمشي تطير عليا. او لا لا، ياك هذه جراده عباد الله، قولوا لي راه جراده وقيله. ما ميته والو، حيه. ويلا ما عمركم شفتوا اللي خلعاتو الجراده واللي كيخاف من هذا الشيء، من البخوش وهذا الشيء هو انا، غادي تسمحوا لي. المهم دابا جيت باش نقول لكم مع السلامه، واللي تابع لا فيديو ديالي من الاول حتى الاخر يدير لايك وبارطاجيو، واللي ماشي ابونيت ابونا ويفعل الجرس. وكنتمنىكم ان شاء الله تكملوا معايا المسيره ديالي، وكاع اللي كيتابونا عندي، وكاع اللي مساندني، وكاع اللي جمع ليا لاشين ديالي، الله يعطيه صحيحته. وما بقى غير نقول لكم شكرا جزيلا ومع السلامه.